أنا لقيت يعني رحمة أبويا يلعب تشوبي في قديم الزمان، يعني بال80 ضبط تحديدا بال80 1980. فأنا كنت عسكري أجي من العسكرية أحضر حفلات تشوبي بالإجازة مالتي. اكو اعراس بالديره تصير بالمنطقه، يعني احضر ويا ابويا. فتعلمتها وحبيتها، عشقتها يعني. عشقت الطبل، عشقت المطبق، يعني بصوره بتحديد كلامي، يعني عشقت المطبق. يعني كنت اغني على المطبق من ذاك التاريخ، من ال8 1980. التشوبي أحد أنواع الغناء الفولكلوري الذي يرتبط مع ريف البادية الغربية في العراق، وهي رقصة تصاحب الغناء على ألحان الناي الذي يعرف محليا بالمطبق وأنغام الطبل، وتعد من الرقصات الجماعية الخاصة بالرجال، إذ يؤديها من 10 إلى 20 شخصا بالزي الشعبي التقليدي، وتشبه التشوبي إلى حد كبير الدبكة العربية، لكنها تتميز عنها بطابع ريفي خاص. والغرب الجري لاقان الحلو ملاي قاعد نهض مثل صديق انا طلت فصير الحين دنا وحلك يدري الرقصة يفضل السكان المحليين في محافظة الأنبار غربي العراق تسميتها باللعب لتمييزها عن باقي الرقصات المتنوعة، وهي عبارة عن القفز وضرب الأرض بشكل متناغم مع أنغام الطبل وألحان الناي. ويختلف الباحثون والمختصون بالفولكلور العراقي في أصل التسمية، لكن لأصحابها وروادها تفسيرهم الخاص للكلمة ومعناها. لعبة تشوبي تراث عراقي، يعني هسه تروح الدول الخليج عندهم الدحة، يلعبون الدحة. تروح للجنوب عندهم لعبة الشرجية يسموها، الكراد دبشة الكرد. احنا عندنا الغربية هنا لعبة التشوبي، دبشة التشوبي. وكغيرها من الفنون الشعبية ترتبط التشوبي مع قصص قديمة ولها جمهورها وروادها المشهورين، ولا تزال أفضل ما يمكن الاحتفال به في المناسبات العامة خاصة الزواج. وتعد التشوبي أحد الرقصات التي ارتبطت مع الغناء، وهي لا تقل أهمية عنه، إذ إن التشوبي ما زالت تشغل حيزا من تراث سكان المنطقة الغربية في العراق وموروثهم الشعبي.